محمد ابني اما يخش عليا هو متبهدل ومتشرشح في اواعيه تبعون الشغل ومزيت ومش حميجه، ويقدم لي اول حاجه بوكيه الورد مع صوابعه اللي كلها بتشرف، طبعا صوابعه اللي بتشرف كلها زيت وشحمه. اطل يا حبيبي ضم انت وسخت ضمه الورد، يمسكني ويحضن يا حبيبي وسختني يا حبيبي، ويمرمط حاله فيا بقول اليوم هذا انا بستناه، انا كل يوم بحبك، لان انا اليوم هذا بستنى كمان عشان احبك زياده، وفي حضني شويه وفي حضن ابوه شويه، يوم هذا انا فقداه، حسبي الله ونعم الوكيل. ست الحبايب يا حبيبه، وانا بقول يا رب محمد اعطتني محمد اولادي كلهم واكرمتني فيهم، يا رب تكرمني بجيد محمد ابني وبنته لانا وكل اللي معاهم يا رب. يا اغلى من روحي ودمي، يا حنينه وكل كتيبه، يا رب خليك يا امي، يا رب خليك يا امي، يا ست الحبايب يا حبيبه. احنا عايزين نعرف مصيرهم، لو احنا شهداء احنا بنرتاح، لو هم ميتين بنرتاح، بس احنا متاكدين انهم اولادنا موجودين، واحساسنا كامهات احنا اولادنا موجودين. في هذا اليوم يعني كثير بفتقد ابني مهند بجد، يعني بلحظات انه كان ابني يدخل علي يوم عيد الام ويجيب لي باقه من الورود، ويجي من حد ما يدخل علي يجي يغني له انشوده يقول لي فيها امي نداء محبه بل كل الحب امي، امي عطاء زاخر في فيضه بحر الخضم، ضحت من اجلي بالهنا وتحملت عني الالم. حبيبه انا بشتاق له كل دقيقه وكل لحظه وكل ثانيه، يعني ما بغيبش دقيقه عن بالي مهند، مهند في قلبي وفي عيني وفي روحي وفي جسدي وفي دمي بسري. زمان زمان سهرتي وتعبتي وشلتي، هذا يوم ام والاسير بعيد عنها، كيف بكون شعورها؟ صعب ومأساة، يعني ما حد بكون مبسوط الا الام، بتنبسط الا بيوم ابنها يكون عندي. عسكر بيني وبينك لو طولت بي على جبينك، يمي العسكر بيني وبينك. ابن سليمان كان يجيب لي هدايا ويلف علي ويقول لي يما غمض عينيك حتى اوريك الهديه، فبوريني الهديه بقول لي فتحي يما بضحك له وبيضحك لي يما، وحده تتمنى ابنها يكون عنده، يحكي لها كل سنه وانت سالمه يما. هاني العيد الام اجى حامل الهم معاه وحامل الورد معاه، الأم حزينة بعد ابنها يعني بتقدرش تتملك حالها تحكي، يعني لأن الأم فاقدة عزمة عندها، وإن شاء الله يا رب ربنا يفرجها عليهم وجاه رب العالمين ونشوفهم ونفرح فيهم يا رب. يمي العسكر بيني وبينك لو طولت بي على جنبي.